مرحبا، وصفتنا اليوم عسملية بالقشطة. للمقادير بحاجة لنص كيلو عجينة عسملية، الحشوة كوبين كريمة، كوب حليب، معلقة كبيرة سكر، 4 معالق نشا كبيرة، ومعلقة مزهر كبيرة. للزينة فستق حلبي، قطر حسب الرغبة، زهر الليمون أو ورد الشام بيقولوا له. هلا طريقة التحضير، بدنا نحط أول شي الحليب، بدنا نحط معه النشا، بدنا نذوب النشا كتير منيح لحتى يذوب بالحليب أول شي. نضيف هلا السكر، بدنا نضيف الكريمة، وهلا بدنا نحطهم على نار متوسطة لحد ما يصيروا تقلمنوا، وبعدين بنوطي تحتهم. من بعد ما نطفي تحتها للقشطة منزيد المزهر. من بعد ما طبخنا القشطة هلا بدنا نتركها لتبرد. هلا بدنا نحط عجينة العسملية بصينيتين نفس القياس كرمال طبقتين لها، بدنا نحطهم بالفرن، وإذا بدنا فينا نعملها بصينية الكب كيكس، هيك بصير بنعمل حبة لكل شخص، هي حسب الرغبة. بندهن كل صينية بمعلقتين كبار زيت نباتي أو بالزبدة. هلا بدنا نفرد العسملية بالصينية. مدينا كل العجينة على كل الصينية، بنكبسها شوي حتى ما تنفش معنا. نفس الشي بنعمل بالصينية الثانية، وصاروا جاهزين هلا نحطهم بالفرن.
بدنا نحط صينية العسملية بالفرن على درجة حرارة 160 مدة 15 ل 20 دقيقة أو ليشقر لونها. بعد ما خبزنا العسملية نطرناها لبردة، صارت جاهزة هلأ لحتى نحشيها بالقشطة، ونحط طبقة تانية من العسملية، وعلى الوجه منزين بشوي قشطة مع فستق حلبي وزهر الليمون، ومنسقيها بالقطر.